معكم سعاد العود، احسن فورمه في المغرب. اللي بغيت نوصل لكم، انا كنبغي الياس المالكي، كنموت عليه. ماشي. غنعطيه اللي بغا وغنمشي نخطبو من دارهم. الزين والقادومه كيعجبني بعدا اللي عنده القويديمه واللي جات معاه، ماشي شي حاجة تحركات ليا في قلبي وقالت لي نوضي تتيا قلبي على الحبيب ديالك، ما تخليش شي وحده ديالك. فاش دوات عليه ما عجبنيش الحال، دوي عليه وقالت لك عيط ليها، ما يمكنش هو يعيط ليها، ويلي وعم سالي باش عيط لها هي. فاش قال ديك هيام غادي نتعرى عليه، والله ما كرهت نمشي نريشها نوريها اجي وتعراي على الياس المالكي. الياس المالكي واش محطوط لك؟ انا ما محطوطش لك اختي. لا غير خليها دابا غير تعري عليا. ودابا فاش غتقولي ليها غتعري ليا انت دابا ما تخليش تعرى ليا وانت غتعرى ليا، هذيك القضية ديال قالت كتعرى عليا خليها تعرى عليا في السطح، انا بغيتها تعرى عليا، ولا كنتي انت بغيتي ما تخليهاش وقضي لي غرض. الياس المالكي ديالي انا، سمعتوني، ديالي انا وكنبغي انا غنمشي نخطبو من دارهم. بغيت الياس وكاين شي مشكل، حتى واحد ما كيتسني شي حاجة. بغيت الياس بغيت الياس بغيت الياس، غندق عليها نقول لها لا لا الله يخليك. نضحك بالفيديو شوية وصاحبتي. شنو سميتها في يوتيوب؟ وقفي اش دايرة ولا مزيان؟ خدي الميكرو. عجبو ماشي مشكل، ما كاينش فرق السن وداك الشيء وتبارك عليك. يعني كارثة قحاب جاو حتى لعندي انا فاش كانوا ولاد القحاب كيديو عاد هذاك العوار يسب فيا ويديو لك اكشوان، هذاك سرق الزيت، هذاك نديوه بعدا، هذاك تا هو نديوه تا هو الميريكان نصرفوه تا هو تما يخرج لنا سرق الزيت، يخرج لنا شي سرق الزيت معفوط عليه ولا يخرج لنا. فهادوك كنتو مخدمين الميكرو، مخدمين الميكرو والناس كتسب والميكرو خدام، ومني جات عندي هادي خسرتو الميكرو. شو الذباب الالكتروني ديال مصر اصاحبي، شو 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 الغل ديال الصحافة. مني شفتوني غنفرح القريد وقريب نفرح القريد خسرتو الصوت. قولي سعاد دوزي عندي privé، دوزي عندي privé نيشان هضري معايا انا بلا ما تبقاي تجي عندي، اجي نطلعك هنا حدايا هنا ودوي حدايا، قولي هنا هاد الهضرة قوليها. هاد الدار شي نهار يكونوا في العروبية، ولكن يشوفوا stream يجيو. راك تقول بزاف كاع. شنو تبغي تقولي ليه اليوم؟ بغيت نقول لها الكبيده ديالي انا معاك سعاد العود. الكبيده ديالي؟ الكبيده ديالي اشنو فيها الا هضرت؟ سوقك اودي الكلب كتشد 200 درهم انت يا صاحبي، عند شوف تيفي سكوت تصور وسكت، مالك كيفاش الكبيده ديالي؟ قالت لي الكبيده ديالي انت مالك؟ شد 200 درهم وسكت. بحال هكا عادي. الكبيده ديالي بانت لي مزيانه، بانت لي عندها تلقى الزيبه مزيانه، شي من الوجه هنا هاد الفرقة ديال النيف، هاد الفرقة ديال النيف كتبان لك عندها قزيبه مزيانه وقزيبه سوقيه، فهمتي؟ قزيبه مزيانه قلت لك. معك سعاد العود، كنت كنقلب déjà على راجل وانا لقيتك انت، وانا غنجي عندك دابا حتى الجديدة. لا المهم العار، لا لا ما جيتش عندي جديدة، صبحت لي الاوراق، الدراري كيعرفوني هنا وغنتما انا غادي معاك، فهمتي؟ اسيري سيري الاكادير انا نجي عندك. شوفي دوي معايا في privé، دوي معايا في privé، هاكي نمرتي. دابا هادي بغيتي تواصل معايا فين تواصل معايا؟ سعاد العود معاك الياس، انا اقسم بالله انا. شوفي جي دوي معايا في الانستغرام كره ما عندهاش هادشي. انا غنصاوب فيسبوك اليوم وغنصيفط لك في page فيسبوك ديالك message نمرتي ونهضروا في الواتساب. دوزي الاكادير غندوز عندك الاكادير، ما تجيش الجديدة، جديدة صغيرة علينا ما تكفيناش. ولا بغيتي تصدق انا نعطيه لك. واش باغي تتزوج؟ انا ما باغيش نتزوج، انا باغي نقصر. تباني معايا في ستوريات وفهمتي، نمشيو لاكادير ونبقاو ندورو اشهر العسل. تي راه غوارديولا هو باقي ما تزوجش، تيتصاحبي الزواج نوضو تزوجوا. راه خاصك 22 عام ديال العشرة بحال في اوروبا، راه بيريزو باقي ما تزوجش، خاصك 40 عام ديال العشرة. عاد اش كيديروا لاكس، حيت الزواج كيقتل الحب. لا بغيتي تمشي لاكادير تما تضحكي تبركي في ريستورات، نضحكو نشربو الشراب، نسكرو ونمشيو لوطيل ونبركو كذا وسطوريات ونوضي شطحي ليا، فهمتي؟ نعيشو الحياة. اما الزواج لا، ما نتزوجش بك. انت تعطي الصداق؟ ونجي نخطبو. واش متاكدة سعاد من الهضرة؟ اه متاكده، علاش لا؟ كيفاش تخاطبيني انت باغا تجي عند ماما؟ اصلا الوالدة كتصلي العصر مع الوقت ديال الصداق، هذاك الوقت اللي باغا دير فيه الصداق الوالدة كتكون كتصلي العصر، ما غتصدعيها، فهمتي؟ بلا ما كاين لا صداق لا والو. سيري لاكادير انا خالط عليك، سيري اقسم بالله سيري لاكادير انا خالط عليك وقدام هاد الناس. سيري لاكادير وديري شوف تيفي ديال اكادير، حيت كاينين حتى تم، ديري معاهم تروطوار، قولوا لهم انا جيت لاكادير، يلا اجي، والله حتى غنجي عندك الا مشيتي لاكادير. سعاد العود ومعاك الياس المالكي، احسن صانع مستوى في العالم. لا درتي live مع شوف تيفي من اكادير وكيترشفك داك البرد ديال اكادير حدا البحر والبحر خاوي، وكتقولي لهم انا جيت لاكادير لحق عليا، غتلقيني في اقرب وقت حداك، نهزك بالطوموبيل ونمشيو. الله انا وصلتها لك. لا. انت اللي تعطي نعطيه الصداق. ما عارفانيش عطيت الراجل مليون. شحال غتعطيه في الصداق؟ اللي بغا. لهاد الدرجة؟ اللي بغا. انت عاشقتني يا صاحبي. انا راك نعرف واحد الدريه واحد النهار كنت تصاحبت معاها، قولوا لي باش طيحتها بالصدفة ديال القميجه، صدفة ديال القميجه. وفاش بركت معاها في القهوة قالت لي انا راه علاش تصعدت فيك، قالت لي على ديك الصدفة ديال الدريه تقدر تبغي فيك اي حاجة. دابا تقدر هاد سعاد العود تقدر تكون عشقت فيا هادي، انا معايا العود والعود عدو هادي، شكيت فيها انا تكون عشقت لي هادي ديال كريستيانو، شي سؤال هايا شكيت فيها انا غتكون عشقتني بهادي. مني كنبدا نشرب 100% تزعطت فيا وتلهفت عليا لهاد الدرجة. انا كلي ديالو. متاكدة سعاد من الهضرة؟ انا متاكدة. واخا باش كتحسي من جهة الياس؟ ما عرفتش باش كتحس وانا ما فراسيش محمد فؤاد، ما عرفتش باش كتحس. اش غنقول لك، انا عرفتي ملي كنبدا نتفرج فيه كندوب، كندوب، عرفتي شنو هي؟ شي glace وكيبدا يدوب بوحدو. فاش كتفرجي فيه؟ باش كنتفرج فيه. عرفتي دابا ملي كنعاود نهضر عليه عرفتي حسيت براسي سخنت وما نعاودش لك. متاكدة من الهضرة؟ متاكدة. واش انا غنكذب؟ راه ما كنكذبش. امتى وليتي كتبغيه؟ واش يلاه دابا ولا مشحال هادي؟ لا مشحال هادي، ولكن دابا ملي بداو كيهضروا عليه وداك الشيء صافي وانا بقى فيا الحال، قلت ما يمكنش هاد الشيء، وما يمكنش وحده مسطيه كتهضر عليه بحال هكا وغتعرى عليه حشومه. قلت لهم انا ويلي كيعيط ليها، ما العجب تيعيط لها هو، انا اللي غنمشي نخطب. ما باغيش نتخطب، انا باغي نتزوج بك، انا باغي غندوز انا وياك سيمانه ولا شهر، انا ما باغيش نتزوج بك، انا باغي نتصاحب معاك. انت باقي صغيرة، شحال عندك؟ عندك شي 23 عام سعاد العود. هذوك اللواطه ديال المهمات كيبغي يصغرهم. شحال عندك؟ شي 26 عام، نقولوا 27. انا باغي نعيش معاك، باغي نتصاحب معاك، انا ما باغيش نتزوج. اش نتزوج؟ اجيو تزوجوا، نتزوج بوحده انا فايت منها déjà في شوف تيفي. انا نتزوج بوحده مدوزه الكاتراس، وما ندوزش انا وحده مدوزه شوف تيفي déjà فيها. لا لا لا، بغيت نتصاحبوا سعاد راه عجبتيني، وعجبتني الطلعة ديال نيفك، عجبتني الطلعة ديال نيفك، وعجبتني جبهتك، وشعرك شهب طيح وبزازلك. باش نكونوا واضحين، انا سعاد 8 سعاد العود انت راه عارفه، عجبوني بزازلك كيفاش la force، كيفاش واقفين بواحد العبار، واحد العبارات عندك ديال 3 كيلو، 3 كيلو ونص. عجبتيني، عجبوني هاد الصيكان هادو، ترمتك عجبتني، ولكن ما نقدرش نتزوج بك سعاد. انا لا بغيتي نتصاحب انا وياك، نبقاو نهضروا في الواتساب. المهم عافاك سعاد. اي جاوبني وداكشي اللي بغا. ما فين غنجاوبها؟ بلاتي دراري عطوني انستغرام ديالها، ترجلوا، ما كتصيفطوا donation، ما كتفكوني فاش كنكون ضارب. عطيوني انستغرام ديالها المهمة دابا الدراري، دابا بغيتو دابا قولوا. شنو دايرة في انستغرام الدراري؟ شنو طلقونا العار؟ شنو دايرة في انستغرام؟ ها يونغزو دايرة يونغزو؟ شكون هاد يونغزو؟ او دايرها هكاك سعاد العود. الله يستر. مرحبا. سيري التحوى يا اختي، صافي طلقي مني. سعاد ديال صيفطوا لي انستغرام ديالها دابا الدراري في انستغرام، خلينا ندخل ندوي معاه دابا. حادقينا في ورخ 4. كاين حتى مشكل كيستاهل ورخ 4 هو. شنو غدير ليه؟ اللي بغا ندير. قال لك حتى 4 4 من الحاجة. ندير ليه 4 4 من الحاجة ماشي مشكل. غتخطبيه من دارو؟ متأكدة زوين؟ متأكدة. واخا بزاف ديال البنات كيبغيو الياس، في خبارك هادشي؟ واخا في خباري، ولكن كتلقى واحد الانسان كيدي وحده، شي من ديك بزاف كيحيدوا لك بزاف، كتلقى وحده. انت اللي غتبقاي عند الياس؟ انا اللي غنبقى. متأكدة؟ تايقة في راسك؟ تايقة في راسي، علاش لا؟ شنو اللي عندك وما عندش دوك البنات كاملين؟ ما غنقولش لك عندهم ولا ما عندهمش، كاين اللي ما زوينش الداخل ديالو خايب. انا الداخل ديالي زوين الحمد لله، كيسهل عليا الله. كاين اللي الداخل ديالها خايب، واخا تكون تبان لك زوينة ما عرفت كي دايرة من برا، ولكن من الداخل ديالها zéro. الا كان بنادم نيتو زوين. ما عندهاش انستغرام الدراري، كتجمعها في راس الدرب، ما عندهاش انستغرام. علاش لا ما نتلاقاوش انا والياس المالكي؟ علاش لا؟ صاحبي ساهله. مستعدة تمشي لعندو؟ مستعدة. تسيري الاكادير وسعاد، تسيري الاكادير وديري live مع شوف تيفي وقولي لي انا جيت الاكادير غنجي عندك، بلا ما نبقاو نطولوا الهضرة. سعاد غدا شدي طريق اكادير، غنتلاقاو في اكادير. والو الدراري مسخسخين، زعما مخابرات كنصيفطوكم تقضيو لينا شي قلوه، شي حاجة بسيطة، والو ما كتقضيوهاش. اصاحبي سيري انت يا سعاد العود، خليني تنفكر، عطيني نص ساعة. شوف اش قالت في الاخر. طالبه الايد ديال ولدك، اشنو قلتي؟ قلت ليها يعني غنقول ليها طالبه الايد ديال ولدك، بغيت ولدك، بغيت الحلال. كاين شي مانع؟ ولكن انا ما باغيش الحلال. واش شي حد بغى شي حاجة الحلال؟ ما تدخليش الوالدين في هادشي، سمعيني سعاد العود، ما تدخليش الوالدين في هادشي، حيت انا ما نقولش غادي الاكادير عندك، سمعتي؟ حيت غيخافوك تلوي عليا ودير لي فلوس الادسنس، حيت انا هبيل، فهمتي؟ دابا هادشي غنفهمو لك في القهوة. دابا انا غنقول للدار راني غادي عندي شي خدمة، نقولوا طنجه، واحد الشركة يلاه جات، غنقولها للدار وغنمشي نسلت عندك الاكادير. اما لا شافتك الوالدة وجيتي عندها، انت كبيرة عليا في l'âge بزاف، فهمتي؟ غيقولوا هادي غتلوي عليا، وعندي دابا اصلا عندي 2,030,000 في الادسنس، الوالدة غتخاف عليا، والله ما خلي داكشي بيناتنا privé. بعدي من الزواج راه غتولي لا جواج لا تصاحيبه، والله ما بعدي من الزواج السعاد. بنادم كيبقى يهضر راه ما يمكنش. انت اللي غتمشي تخطبي ليا؟ ما فيها والو، عادي. كتموت عليا، قلت لكم كيموتوا عليا، نتوما ما عرفت كي كنجيكم، راه والله حتى واعر، راه ما كتلاحظوش. انا عند العبارات ديال الوجه ديالي، عند انا عابر وجهي، عبارات ديال الملك جمال في لبنان اللي داها هذا العام والعام اللي فات، نفس العبارات ديال الوجه، العبارات كيديروا لي وجه هما ويديروا لي العبارات وجه. انا عندي شوية مدايرين عبارات عندي مخصصين، اما العبارات نفس العبارات. واخا لا بغيت نتواصل معاك الياس المالكي، فين غيهضر معاك؟ هادشي اللي بغيت نسمع انا مرسول الحب، فين ندوي معاها؟ ادخل عندي في قناة الدار. فين ندخل عندها؟ يدخل عندي القناة ولا يدخل عندي التيك توك ولا يدخل، ولا نعطيه النمرة ديالي. بغيت نمرتك غدا مع 12 الصباح. لا تعطيه النمرة ديالك؟ ماشي مشكل. 26 ولا تلقاها مسكتو، غيخطفوا لي نمرتي قحبتي بلاتي، مرتي غيخطفوا لي مرتي. ما عرفتش انا هذه عند المراة عندي من البديه، بدات البديه سير تعطي في النوامه هذه كارثة مصيبة، المغرب كله غيمشي يدخل عندها. الو السلام عليكم. عليكم السلام خويا. سؤال. ايه معك الياس المالكي. متشرفين. خديت النمرة من شوف تيفي، ولكن غلط كبير. غدا كورديت la carte وشري la carte اخرى. درت غلط كبير. عطيتي النمرة ديالك تما. كي دايرة سعاد؟ صافي الحمد لله. عليك. راه شفت الفيديو عجبتيني. ياك؟ والله تعجبتيني. ساره. والله تعجبتيني. انا مني شفتك دابا عرفتي اول مرة وشتك تبارك الله ولك الشعير وكذا وهذا زعما زوينه. ربي يخليك. الله يحفظك. تبارك الله بوغور. لا دي عارفها، سكتي بلا ما تقولي لي، عارف راسي. انت زعما انا زعما تجذبت مني شفت زعما بحال هاد الجمال في المغرب وكذا وهادي فهمتي. هادشي انا راه لا زوينة تبارك الله عليك، اقسم بالله العظيم. الشعير لا من ناحية حتى اليدين كيفاش بيضين وزوينين، لا من ناحية حتى ديك الطلعة ديال النيف فهمتي، دوك الحجبان فهمتي. انا كنلاحظ هادشي وعجبتيني. فين ساكنة انت؟ انا ساكنة في كازا. ايوا قريبه ليا ساعة ديال الطريق. انا انا في كازا. ساكنة مع الوالدين مع كذا مع مزيان مزيان بنادم يسكن مع الوالدين. والله الا اللهم لك الحمد بالله. لقيتيني عندي شي خدمة للاكادير. ياك؟ وغادي نمشي ان شاء الله. ونيت كاين عيد ميلاد ديالي تما باقي لي 3 ايام. ايوا ان شاء الله الله يديك على خير. ولا كنتي ناوية تمشي لاكادير منا نحتفلوا بعيد ميلاد تما نيت؟ صافي صافي. يلا هاد النمرة فيها الواتساب. يلا صيفطي لي شي تصاور زوينين دابا الله يحفظك. المهم تصاور زوينين دابا نشوفهم قبل من الناس. الله يحفظك السؤال. شي بويسه ما طلقتيش ال live اليوم؟ لا ما طلقتش، مريض ضرني ظهري الصباح، هزيت واحد التلفازه بغيت نحولها هو يضرني ظهري، درت مناقص من ال live. كي دايرة كنتي بعدا بخير؟ ناعسه؟ اش كتعاودي؟ ما نقول حتى واحد، كنت قاطع الصوت. قيمت اول streamer كيقيم. قيمت في stream. سؤال بلاتي نقيد عليها نمرتي دابا نصحى الصباح تخالط ليا بلاتي. شحال عندها؟ 16 في الاخر. نتواصل مع هادي. حوا 26 كيف الساعة؟ صافي الوحدة دبرت لي الدرية، غنمشي ندوي معاها في الواتساب، غنمشي ندوي معاها في الواتساب نقطع stream. عثمان ديمبيلي هنا. والله صافي دبرت على راسي الدراري. يا ربي يا ربي. ناري occupé المغرب كله بدا يصوني لها. ناري ناري occupé المغرب كله بدا يصوني. مسخوطاني باقي ما درنا معاه والو. عطات النمرة للشوف تيفي، تا الشوف تيفي عطاوها النمرة الدار. كارثة كارثة. خاصني نصيفط لها audio في الواتساب، كيخدموا بالواتساب بزاف هادو. سقيت عليه في النمرة. بغينا ندخلو الواتساب دخلنا تيك توك، طلعنا. ياه الواتساب مطلعهاش ليا. هاد النمرة عندها فيها غا عظم، ما عندهاش واتساب. والله ما عندها الواتساب، قالوا لي اجوتيه الا بغيت دير الواتساب. والله ما عندها الواتساب، قالوا لي اجوتيه الا بغيت ديرو. انا اجوتيه نشوف اللي بغيت ديرو. سكوتشا بلاتي، شنو اللي بغيت دير الواتساب؟ اجوتيه شنو كتبت عليها؟ كتبت عليها والله ما عندها الواتساب. ناري امك. والفقيه تا وليد لينا الطلبة ديك النهار تا قالوا لي اجوتيه، ولكن هادي يلاه خيطت. علاش لا تكون كاينه تكون مقدره، علاش تيكون عندهم S S حرف S. لا والو ما عندهاش الواتساب. On travaille on travaille. دابا هي واقيلا انا راه على ما اظن الدراري، ويا ربي تسمح لي وما خفتش، هذه هي شكيت فيها انا دارت هاد ال plan، حيت انا عارفين الدراري المخ ديالي ياباني، انا ما كنفكرش بحالكم باش نكون واضح معاكم، ماشي نافقكم ولا نقول شي هضره في ظهركم. انا ما كنفكرش بحالكم. دابا انت كتفرج فيا ما كنفكرش بحالك. انا ديما الحاجة كنعطيها 7 الاحتمالات وكنختار احتمال من وسط دوك 7 و6 كيطيحوا. دابا انا كان عندي احتمال رابع، هو هي دارت هاد اللعيبة ديال انا باغي نتزوج بالياس، عارفاني انا دابا اللي زعما في القمه واي واحد يدوي عليا غيشوفوا فيه الناس، باغي نتزوج بالياس وكيعجبني الياس. وفي الاخر ديال الفيديو قالت نمرتها، شكيت فيها انايا دارتني غا طريق باش تلوح نمرتها وكاع الناس يبداو يصونيو ليها وكذا. هي في العوض غتبقى غاده خارجه الدور وتفرق النوامر، هالنوامر ها هي عطاتهم بلا ما تفرقهم، ها هي عطاتهم في شوف تيفي. واش فهمتي؟ واش فهمتي اش كيقيسوا شوف تيفي شنو كيديروا؟ الفساد. مني انت دريه زوينة بحال سعاد العون وعوده تبارك الله بلانديه، فيما دورتي الدور تعرق لك في يدك تبارك الله وحرشه، وقلتو نمرتها صاحبي. والمعوقين كتكتبوا لي من وامر ولتحت، واحد المرة كتكتبوا مخاطئين. ديك النهار انا صونيت المعواق مسكين 17 ديال 14، صونيت النجار في صويره. وهادي بالكم تقولوا لها مني وبالكم تقولوا لها سينونا علط الله وعليكم.